اول حاجه نعرفها كده ان في الشمال تقريبا مشاكل الري تبقى نقص ميه، ملوحه زايده، بعض التلوث، حاجات زي كده. مشكلتها بقى ومشكله الصرف بتبدا اكتر كل ما تتحرك شمال. ليه؟ لان الترعه بتدي ميه، فكل ما تطلع في الشمال عدد الناس اللي هيستخدموا ميه من الترعه دي قلت. المصرف بقى عكس، بيجمع ميه طول ما هو ماشي، فبدايته بتكون في الجنوب وهو طالع الشمال بيزداد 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 الى ان يصل في النهايه الى انه يكون اكبر حجما واكبر كميه. الري زي الشرب كده، بتتحكم انت فيه، تقفل بوابه، تفتح